الأمين ودعوا إلى السير القويم على غرار السالفين. جاءوا الملا برسالة بيضاء من وحي الأمين ودعوا إلى السير القويم على غرار السالفين. قسما لهم مجد عظيم فاق مجد الخالد ومشى الركاب بذكرهم ندا على مر السنين. قسما لهم مجد أقر فاق مجد الخالد ومشى الركاب بذكرهم ندا على مر السنين. قسما لهم